أسري فيك إلى الغاية، أتلو الآية والآية وبذا يسمو إيماني. داري يا نور هدايا أسري فيك إلى الغاية، أتلو الآية والآية وبذا يسمو إيماني. هذا القرآن شفيع للحافظ حين يطيع، حصن يا قوم منيع من ألسنة النيران. حلقات الذكر جناني وبها البهجة عنواني، يحيا فيها الإنسان لرضا رب الرحمن، لرضا رب الرحمن. يا من تحفظ آياتي كي ترقي في الجنات بثبات مع إثبات، تختم كل القرآن. وجهك شع من الأنوار وغدا يعطيك الجبار.